الله سيف صلي على النبي. هذا الشيء ما بيجوز. ياسمين إلي الله خلقنا لبعض. الزواج يا ابني اسمي ونصيب. هذا حكي فاضي. فهموني يا عالم، أنا ما فيني أعيش بلا ياسمين، بموت بختنق. لك أخي شو الحل؟ بدي أتجوز ياسمين. وساعده المسكين، شو دخله؟ إذا بيحبها معنى شي ياخدها. راسو ده الضرب شو حريمي. شوف يا سيف، إذا ما رح تروح من هون رح طالعك محمد. أنت فهم؟ محمد ها؟ صلوا على النبي. الله يرضي عليه يا محمد. طولوا بالكم يا جماعه. لا حول ولا قوه الا بالله. اذا ما باخذ ياسمين بقتل حالي قدامكم. ياسمين بتحب سيف وسيف بحب ياسمين، وسعده ما بتفرق معه ان تجوزها ولا تركها. بس هي عاداتنا وهيك بينا. مو كل شيء قديم صح ولا كل شيء جديد صح. لكن شو الصح؟ الصح ما بيزعل حدا ولا بيظلم حدا. قديشكن حلوين وانتو مع بعض عم تفرحوا، وقديشكن بشعين وانتو عم تتخانقوا. طول عمر الشام قلب ونبض واحد. طول عمر الشام ما بتعرف كره ولا بتعرف حقد. شام رح تبقى العمر موال عشفاف الدهر، رغم الظلم رغم القهر ورغم الأعادي والغدر. لا ما انحنج بينا الحدا وما سلمت تاج النصر. طول عمر الشام أرض المحبة وأرض السلام.